حاتم بيت بوكس اسفلت يلا بينا قالوا العبرة بالنهاية وكاني ماني واللي يتلس تعمل شربة مش كفاية ينفخ في الزبادي مين ينادي وعادي انك تنفسن من كلامي ما انت هاوي وانا اعلاني غرق الكباري نرفي عالي بس شكلي هادي فاهم ايوه ساكت جوايا شخص هادي كاتم دمي زيت باكم عقلي ليك عايدم فكري ليك هادم جوا كهربا بتفوق مراكب كل حتة نروحها ناس بتهري ومحروقين انتوا صفر واحنا غصب عنكم موجودين واللي قدامين واللي عدامين واللي على اليمين وابراهيم صباعه في التخين الحقيقة واضحة واحنا جاهزين بالأدلة أول لما تطلع كله هيقلب سندريلا لازم نجيبكوا جوا بيتكم نحط عليكم في منطقتكم مش لازم نجيب سيرتكم عشان هتنقوا في مهما طالت السنين جاد أفهم وأسفل أنت بتسمع مين حاتم بيت بوكس مع أسفل حاتم على البيت كله جاهز معايا يلا فكير كلامي من الشارع وراجع للشارع تاني عرفت ليه بقينا اسفلت يا اللي في بالي بمزجتي ممكن ابقى مليونير مزجتك مملة زي السوليتير كله ايده فوق مش عايز حد ثابت لفينا مسرح حفلات والاسفلت شاهد شكلك ما تعرفش جاب الجلاد معايا امبراطور الراب مستوانا صعب تشوفوا احنا بالنسبة لكم خوفوا اكبر هرم في الراب المصري كتوتو احنا بتوع تاتس عشان بنجيب برادس وانت خالص خليك علينا باصص هتلاقي صورتنا متعلقة في كل حي انتخب اسفلت رئيس الراب المصري اللي جاي لسه موجودين مهما طالت السنين جاد أفهم وأسفل أنت بتسمع مين حاتم بيت بوكس مع أسفل لسه موجودين مهما طالت السنين جاد أفهم وأسفل أنت بتسمع مين حاتم بيت بوكس مع